السلام عليكم ورحمة خبركم. معكم مالك قطع قناة نيوز كرافت. جايكم شرح كيف تسوي سيرفر هيكست. طبعا شرح بسيط مرة ما بطول عليكم. نجي عند شو اسمه لعبة، هاي تكنيك. هي انك تروح شو اسمه موقع تكنيك لانش. افضل شيء انك الاسهل لك تدخل هذا، تروح هنا تضغطه راح يوديك موقع تكنيك. طيب تجي روح، احنا نبغى هكست. هذا هو. تعال في اغاني هنا، تعال سكنها كذا. اوكي روح عند داونلود، تجي متحمل هكست اصلي مكركة يصلح. نجي هنا داونلود هكست سيرفر، حملها وحطه في مكان تبغاه. خلاص ننتقل الحين شو اسمه لحظة، او لا مو هنا. ننتقل هكست سيرفر. انا محمل كل شيء من قبل بس حاولت كذا. نجي اول ما تحمله راح يطلع لك، ما راح تطلع لك ذي الاشياء كذا، راح تلقى اشياء صغيرة. نجي عند شو اسمه سيرفر الاعدادات، تفتحها بشكل، تفتحها يا كذا او شو اسمه، راح ينقلك كذا. افضل لك انك تعكسها شو اسمه خاص بهالكوشة هذه. هذا اسم العالم، هذا ما تحتاجها. نجي عند الاي بي شو اسمه، تاخذ الهاماتشي تفتحه وتاخذه تحطه هنا. تجي هنا كليك مين، كلكم تعرفونها طبعا. شو اسمه هذا اللي حطيتها كذا كذا. تجي عند هذا الملف تحط اسم اللي تبغاه يدخل، تحط اسمه خلاص كذا. لكن انا طبعا ما انا بسويها، بدي احط كيفاش نحط انيمالز اللي هي حيوانات، نخليها فاتحة سبونر اللي كذا. هذا مالك، هذه ننتقل الى اونلاين مود. اذا تبغاها شو اسمها لا للاصلية بس تحط كذا. نجي كذا للاصلية. اما اذا تبغى نكركه الاصلية كذا. هذا بي في لكن يعني مقفل بي في. اذا تبغى بي في فاتح نفس الشيء كذا كذا. خلاص انا بقفل في البي في. طيب اذا تبغى شوف كذا شو اسمه كذا بيسبول اللي هو سلمية كذا، ايزي اللي هو سهلة كذا، نورمال اللي هي متوسطة كذا، هارد اللي صعبة. انا بحطها نورمال، نلعب انا واخويا. نجي هنا قوة الجيمو، اللعبة اللي تلعبها كذا كسرفايفل كريتوف كذا متشدد. يعني هنا عدد اللاعبين بيطلع لك في البداية كذا، لا مو كذا، لا كذا. انا انصحك من 5 وفوق. اذا تبغى مافلاك على حسب اللي تبغاهم يدخلوك. هنا سبان مونستر اللي هم وحوش كذا يرسبنون، تحطه كذا هنا. ما بيرسبنون، ابغى يرسبنون. هذا تكتب الترحيب اللي بيجيك. راح افتح اياه على البلكة. انا كتبت ويلكم سيرفر ماجد مونستر كل. اوكي يعني قتل الوحوش. اوكي تجي هنا تضغط سيف. اوكي نجي هنا تضغط تحرير هنا. بيطلع لك زي كذا، لحظة بيطلع لك 2، بيطلع لك سي. حولها 4 وفوق، يعني من 4 ل7 واللي فوق. انا بحولها 4. ترى متطلبات لحظة شيء طبعا ماخذها من 1، ما فهمت عليه من البداية. نجي هنا نيو
بقلده طبعا. لحظة يبقى اوكي نطلع. لا ما يهم ايش نسميه كذا، خلاص مهم اللي تحتاجه. طبعا اكيد كثركم شفتوه. نحتاج شو اسمه اللي هو جافا. لا 4 ميجا 4 جيجا. راح احط لكم قناته وكل شي، طالعوه. اذا ما فهمت شي مني دونت سيف، نعطي ديليت. اوكي فتح. ما باقي ايش فيه؟ صح شيء. لحظة اوكي يلا نعيش نسحبها. يلا لها وين الملف يا هذا؟ فتحت بالغلط. مهم خلاص بدا الشكل. بعدين تجي دبل كليك وتفتح كذا. راح يطول معك لكن ايش في. انا ما اظن نفس الشيء. انا ما اظن انا قد اشتغل معاي. كنت افضل تفتح المايكروفت شباب بشغل. اوكي شباب باك. خلاص تحولتها كذا. راح تشوفون انا قد حاولت. شوف في طول تحميل. برجع وقف ارجع لكم. اوكي شباب باك. بعد ما تحمل يطلع لكم كذا يعني خلاص تملأ. وين اللعبة؟ ايه هاي. طبعا ذا لازم تخلوه فاتح. خلوه الله. ان شاء الله راح احط لكم قناته وراح احط اسم قناته ان شاء الله. راح ادوره. راح احط ان شاء الله ارفع لكم الملف، او اذا ما قدرت ادخل موقع تكنيك راح احط اسمه تحت ان شاء الله. اذا في غلط كذا تبغون تصححوها، اذا ما رديتكم تحت في شو اسمه في كومنت ان شاء الله ادخلوا سكايب يضيفوني. راح اقول لكم واقول لكم وتقولون الغلط وكذا. في راح استنى لما يدخل وارجع لكم. اوكي شباب ما ادري صار في اللعبة. المهم البهابر بشرحكم. اذا تضغط نفسك اوبي اللي هو امام تكتب اوبي. انا بكتب اسمي ما تكتب هذا اعطاك اوبي. طبعا يمديك تدخل السيرفر مادام انت معك اوبي. يمديك شو اسمه يمديك شباب راح افتح مثلا. يمديك تكتب سلاش اوبي شو اسمه تكتب اسم اللي تبغى وتضغط انتر. اوكي هاي بنروح عند الماشي نسخة. هو بيطلع لك مكان الحادثة. وهذا هو خل 20 واحد. برجع بغيره 5. طبعا في لك عشان 20 واحد زي ما تشوفون على ما في شي. طبعا لك عشان 20 واحد تفتحها. هذا يعلمكم كل شي. الشباب اذا احد كان يبغى يشترك في سيرفر يكلمني سكايب. بس اخويا يقبلون لكم يقبلون لك. انا ما ادري عنهم. هم قالوا لي احنا ما نعرف كذا ونزلنا الشرح وكذا. وقلت خلاص بصور مقطع وارسلكم اياه واصور عن اليوتيوب. يلا شباب كان معكم ماجد على قناة نوتكرافت. لا تنسون لايك وسبسكرايب هذه الاشياء الحلوة اللي تحت المقطع. يلا مع السلامة.